الفيديو قلت انه بنت كاسره رقم وانه داخله موسوعة جينيس، انه يا الله هذا الشيء صعب، انه كيف هيك؟ اكيد انا بدي وقت، بدي يعني بدي تمرين كثير كبير حتى اعمله. بس كان تمرين يعني كنت اتمرن لاوقات كثير طويلة، يعني صار يصير معي شد عضلي وهيك، يعني كان محطوطة الكاميرا قدامي وحاول حاول حاول، يعني اول شيء اوصل ل 30، بعدين ارجع يعني توقع الكره مني، ارجع لل 35، هيك على فترات يعني لل 40 هيك حتى وصلت يعني ل 93 خلال 40 ثانية، وانا عم تكون حركتي سريعة على الكره، بوم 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 هيك يعني.